عسلامة ومرحبا بكم. اليوم ان شاء الله باش نعملوا مع بعضنا صحين كفتاجي بنين برشا. لهنا في تونس برشا الناس يقولوا تستيرة، كل حد شنو يقول، اما هو بالاساس معروفة تونس بالكفتاجي، بصحين الكفتاجي هو plat شعبي، الناس كلها تحبه ظهر لي. donc حضرنا كما قاعدين نشوفوا المكونات التالية، سهل برشا. خذينا كعيبة قرع اخضر، رطل ولا اكثر شوية قرع احمر، كعيبتين طماطم. لهنا عندي طماطم كبيرة بالباهي، كان كعب صغار تعملوا 6 كعبات على الاقل. قرون فلفل 10 خذيت، وكعبه بطاطا مش كبيرة برشا. donc توا نظفوا الخضرة، من بعد نرجع نوريها لكم باش نتعداو نقليوها. نظفنا توا الخضره، غسلت كعيبات طماطم، نحيت لها من الزريعه، نحيت القتموره نتاع الفلفل، bien sûr نخليها بزريعتها خاطر نحب سلاطه حارة شويه. هذا القراع الاحمر قصيته هكايا باش يسهل طيابه. كيف كيف هذا القراع الاخضر نعملوه هكايا نص سنتي على الاقل الكعبه، وهذه كعبه البطاطا متاعنا. donc نشدو الطماطم نملحوه والخضره، نعمل شوية ملح في كل حاجه. ما نكثروش الملح باش ما تجيناش ياسر مالحة. donc شوية في كل حاجة، ونزيد نحط تابلو كروية في الطماطم كهو، هذاك هو اللي باش يفوح لي السلطة كاملة، شوية التابلو كروية هذوما. donc نحط كل حاجة في bol كبير، نخلطها بالباهي باش يدخل الملح في الكعب الكل، ومن بعد نقليهم ونرجع لكم. تو كيما قاعدين نشوفوا باش نقلي زوز عظمات، هما اللي باش يعطيونا النكهة بنينه في التستيره متاعنا باذن الله. كملنا توا قلينا المكونات الكل. ناخذوا اول حاجة نبداو بها باش نقصوها هي البطاطا، الفلفل، القراع الاخضر والقراع الاحمر. بالنسبة للطماطم والعظم نخليهم اخر حاجة. donc ناخذ bol هكايا كبير ونحط فيه الخضرة هذه اللي قليتها. donc ناخذ توا زوز سكاكن، وباش نبداو نقصوا هكايا الخضرة نتاعنا بهذاك زوز سكاكن، نعملوهم كل قطعه والمقطوع ونبداو نجبدو. لا محالة يلزمها شوية قوة وشوية صحة، اما هيك كيفاش تصير التستيره والكفتاجي هذاك كيف يعملوه في المطاعم وفي الريستورانات. donc نقعد هكايا نسيس بشوية بشوية. كان صعيب عليكم تنجموا تستعملوا مقص تقصوه، والا bien sûr ترحيوه بروبو ولا حاجة، ما تخليوه قدامي كبار ما يصيرش يجواد ياسر كيما السلطة المشويه. نكمل donc نقص الخضرة ونرجع لكم باذن الله. في المرحلة هذه كما قاعدين نشوفوا بدا يتقص بالباهي. توا نحطوا فوق الطماطم ونكملوا نسيروه بالباهي. اخر حاجة هي العظم نحطوها بحول الله. نلاحظوا هكايا اللي الطماطم تقص بالباهي وجودناها الكل بالباهي. بعد ما كملنا هكا قصينا الخضرة الكل، نقصت منها quantité، النصف خبيته على خاطر باش نعمل تو العظم، واحنا مش باش ناكلوها الكل، donc خليت النصف هذاك مرة اخرى نجبدو نعملو العظم وناكلوه بحول الله. Donc ناخذ العظم، جوز عظمات نتاعي، نصبهم كيما العاده، نبداو نستروها هيك. عليه سموها تستيرة؟ على خاطر apparemment يعملوها هكا بسكيكة. Donc البيض ما يطلبش برشا جهد، هيك عليه نحطوه اخر حاجة باش يقعد حي شوية في وسطها. تو باش نزيدوها شوية زيت، نصب كمية بسيطة من الزيت، ما نكثرش على خاطر déjà هي شربت برشا زيت. نذوقوا الملح، اذا لازم نعدلوه شوية، ومن بعد نحطوها في صحن التقديم. تستيرة حضرت كما قاعدين نشوفوا، صحين يشهي، صحين تونسي من الأكلات الشعبية متاع تونس. إن شاء الله تكون وصفة اليوم عجبتكم، وإن شاء الله نتلاقاو في وصفة جديدة بإذن الله. إلى اللقاء.